السلام عليكم، Azul, bonsoir. Le top 3 d'aujourd'hui sera un peu spécial parce que pour la première fois, il sera diffusé en Darja, en arabe dialectal maghrébin. Du moins, on va essayer. Et ce sera ainsi, comme chaque vendredi, si l'expérience marche bien sûr, puisque ce sera un test. Et donc voilà. منا ورايح هذا الحصة هذه تتبث بالدارجة طلبا من يعني كثير من المتفرجين نتاعنا اللي طلبوا منا، قال لك يا ولدي ماذا بك كان تقدر ديروا لنا الحصة ال top 3 ترجعوها بالدارجة. ما قدرناش يعني نرجعوها كاملة بالدارجة خاطرش عندها متفرجين كثير في الجزائر، في المغرب، في العالم، un peu partout dans le monde, au Canada, aux États-Unis, en Australie، اللي تبعوها. ولكن المديرية قبلت باش تعطينا نهار الجمعة نبثوا donc الحصة بالدارجه، انتو هما اللي تكونوا يعني اللي تلعبوا الدور الاساسي في هذه الحصه، خاطرش يعني نفتحوا لكم standard ونخليكم تعبروا عن ارائكم، ويكون معايا كل مرة ضيف باش يجاوب على الاسئلة نتاعكم وفي نفس الوقت يرافقني. واليوم ليا كيف يقولوا، مانيش حاب نقول ليا شرف، حاب نقول j'ai le plaisir، ليا شرف والفرحه الكبيرة باش نستقبل حبيبي صديقي من زمان، الصحفي عبد السميع عبد الحي اللي راهو معنا اليوم. شكرا جمال، الشرف ليا، والحقيقة هذا شيء شرفني أني نكون ضيف جمال الدين بن شنوف وضيف top 3 de la presse. ربي يعيشك ويبارك فيك. وشرف لي أيضا أني نكون في هذه المناسبة مع طلب مشاهدينا ومتابعينا ومتفرجينا، لأنهم هم اللي يصنعوا التلفزيون وهما اللي يصنعوا الحصص والآراء أيضا. شكرا. مرة نفتح لكم بعد standard، ولكن اليوم الموضوع تاع اليوم راح نتكلموا على الحالة الصحية للرئيس بوتفليقة، اللي كاين يعني ضجة كبيرة وإشاعات مخيفة يعني في الحقيقة اللي تتكلم عن حالة صحية للرئيس تخوف. كاين اللي يقولوا راهو في الكوما، كاين اللي يقولوا راهو مات، كاين اللي يقولوا راهو في la Suisse. ولكن العجيب في الامر هو انه النظام ولينا نتساءل علاه يعني ما يقولناش واش صاير. D'accord، على بالنا به باللي راهو مريض وباللي ما حبوش يطبقوا المادة 88 اللي رجعت 102 تاع الدستور باش يخليوا الاطباء يفحصوه ويقولوا لنا اذا مريض ولا مش مريض. D'accord، ولكن على الاقل يقولوا لنا هو مريض او كذا وكذا. هم لما يتكلموا باش يكذبوا علينا. راكم سمعتوا مثلا ولد عباس لما قالنا لا الرئيس راهو يقوم بمهامه بصفة كيف قال هذاك بالعباره الدقيقه، بصفة عادية جدا، de façon très normale. ونوري لكم بعض الصور اللي اخذناها من Le Petit Journal تاع يان بارتيز. تشوفوها يان بارتيز لما كان في ال Petit Journal في Canal Plus، باش تشوفوا كيف هذا النظام ما يخاف من والو. تشوفوا. On ne change pas nos bonnes habitudes. Nous prenons des nouvelles du président algérien Abdelaziz Bouteflika qui, malgré nos doutes sur sa santé, a été réélu aux élections sans avoir fait un seul discours et un seul meeting. Et des nouvelles, on en a grâce à la chaîne publique Canal Algérie qui ne recule devant rien pour nous faire croire qu'il est en pleine forme. Voici le JT de Canal Algérie de cette semaine. Il recevait un représentant tunisien. Regardez bien ce qu'ils ont diffusé. C'est un JT. On n'a rien touché à leur montage. Générique. Plan 1, le plan large de la rencontre, Bouteflika est dans le fond. Plan 2, plan serré de Bouteflika avec main qui bouge, genre je discute. Et plan 3, image du Tunisien qui répond à Bouteflika. Il a l'air d'aller bien Bouteflika, il papote tout ça. Sauf que cette fois-ci, Canal Algérie a frappé très fort. Explication, revoyons les images telles qu'elles ont été diffusées. Premier plan, Bouteflika est là au fond de loin, derrière lui un mur. Regardez le sens du croissant du drapeau et regardez bien le bouquet rouge vif. Comparons avec le plan serré qui suit, derrière lui, des rideaux et non plus un mur. Le drapeau est dans l'autre sens et le bouquet n'est plus rouge mais rose. Énorme manipulation, les plans larges datent bien de cette semaine, mais les plans serrés de Bouteflika ne sont pas de cette semaine. Nous avons cherché l'image de Bouteflika utilisée dans le JT de cette semaine, date, écoutez bien, de janvier dernier, où il rencontrait le président malien Boubacar Keïta. Vous reconnaissez les rideaux et le bouquet rose, et non pas rouge, et l'image dont ils se sont servis hier, on avance un peu, et là. وقد تبادل الرئيسان وجهات Si on met les deux vidéos en parallèle, celle de janvier et celle de cette semaine, vous allez voir que les images sont identiques. Situation au Maghreb et dans le monde arabe, l'audience s'est déroulée en présence du président de l'Assemblée nationale, Mohamed Larbi Ould Khalifa, du Premier ministre. شفتوا واش قادرين يديروا. Merci à Yann Barthès et à son équipe du Petit Journal quand ils étaient à Canal+, nous sont permis de leur emprunter ces photos et donc les titres aujourd'hui. Le Point Afrique, Algérie, Abdelaziz Bouteflika, 80 bougies. Et maintenant, par Idriss Elram. RFI Afrique, Algérie, Bouteflika, 80 ans. Et toujours des questions sur son état de santé par Marie-Pierre Olfon. France 24, Algérie. Abdelaziz Bouteflika fête ses 80 ans sur un fond de spéculation sur son état de santé par Eric Pfefferberg. الموضوع تاع اليوم donc على بوتفليقه، صحة الرئيس، يعني إشاعات مقلقة. نذكركم باللي standard مفتوح، donc يخرج لكم ال numéro هنا لتحت، وتقدروا تكتبوا لنا ثاني في فيسبوك في la page تاع Top 3. زميلي قاسمي حسين هو اللي يقراهم الاسئله نتاعكم تاع فيسبوك، ولا تعيطوا لنا في الهاتف. عبد السميع، شفت ذيك الصور تاع يان بارتاس، يعني الوقاحه لوين هالدرجه، يعني ما يعرفوش حتى يترافيكيو، كم قاري يعرفوا يترافيكيو ونقولوا معليش. جمال، يبدو لي أنه صحة الرئيس موضوع واضح. لا يجب أن يكون هناك مثلا واحد طبيب باش يعرف باللي رئيس الجمهورية، نقولوا ربي يشفيه مثلا، راه مريض. الإدارة اللي راهي من وراء مرض الرئيس، اللي من وراء هذا الموضوع الأساسي، هي اللي دارت هذا التزوير. أنا التساؤل اللي يجيني حاليا واللي لازم يجي للجزائريين كل اللي يعرفوا بوتفليقة، يعرفوا تاريخه، يعرفوها arrogant، يعرفوها متعجرف زعامي، هل كان سيقبل بهذه الحركات من أجل أن يبقى في السلطة؟ يعني حتى كون سالناه هو نقول له واش يعني راك في وعيك، تقبل الحاله اللي راك فيها هذه؟ يا ايها الرئيس، يا ايها البوتفليقه اللي كنت كي كان الناس في 20 سنه ما يعرفوش يفرقوا بين الحجر والشاميه، انت كنت وزير. هل تقبل بأن يصل بك الحد إلى أنه تتم خلبطة بعض الفيديوهات باش تبان أنت تبان باللي إنسان عادي تعرف تهدر؟ كحصان طروادة يدخلوا بك لمتاهات السلطة في الجزائر؟ هل كان بوتفليقة سيقبل؟ أنا والله لا أتساءل بهذا الشأن. راه تصادم تاريخان عريقان جدا جدا، هما تاريخ بوتفليقة وتاريخ الجزائر، وهزلتهم هذا الإدارة اللي نقدر نسميها عصابة في زوج، هزلت تاريخ الجزائر ورجع مسيء للغاية. هذا الصور أنا تسيء لي حقيقة كجزائري، تسيء لي لأنها تسيء إلى تاريخ هذا البلد الأول في كل شيء، اللي كان البلد الأول ديمقراطيا قبل صناعة الديمقراطية. لا خويا عبد السميع، نبداو donc نهزو quelques appels، بعض المتفرجين يتصلوا بنا. معنا محمد من سعيدة، تفضل سي محمد. راح سي محمد من سعيدة. لا عبد السميع، ولا دور الصحافة. في هذه الكارثه هذه؟ يعني اسمح لي، شكون؟ جمال كمال من بومرداس. كمال من بومرداس، تفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. يا اخي، حريه التعبير، نقدر نهضر؟ اقدر تهدر في حدود الاحترام. اكيد، احنا كي نعيط لكم نحبوا الاحترام كما تحبوا انتم. بارك الله فيك، تفضل، كل حريه لك. شوف حبيبنا، الموت على كل واحد والمرض على كل واحد. وانا علاش راني فرحان اليوم كي درتو هذه الحصه بالدرجه؟ parce que انا نموت على الدرجه. شوف، رئيس الجمهوريه مليح تاعنا ولا ماشي مليح، حنا نحبوه و président il a donné. دوك انا حبيت نعطي ask questions. My questions is: وعلاش العباد مقلقين بصحه الرئيس ولا بالمرض الرئيس؟ normalement ما كانوا يتقلقوا، الرسول مرض ومات. دوك انا حبيت نفهم حاجه حبيبنا، دوك هذا الرئيس علاش راهم يطالبونا فيه؟ وانا باش نقدم نفسي، انا راني citoyen simple، نخدم في ville d'Alger وما عندي مع حتى مصلحه، mais ما نكذبش عليك، c'est un président depuis l'indépendance حتى هنا، ما نقولكش l'un des meilleurs، c'est le meilleur il a donné. نحى البرارك، والجزائر من على مارس هذا الشهر راح تولي عروس البحر الابيض المتوسط، الالعاب الاولمبيه لا كتب الله، وان شاء الله يعيش. وانا حبيت نقول لك العباد غير ما تقلقوش، خاطر بوتفليقه il a donné، هو راح يبرى. ونقول ونعاودها، انا الرئيس تاعي نحبو بزاف وما عندي معاه حتى مصلحه، والبارح دار 80 سنه، لو كان قدرت نشري له خبزه pâtisserie. بارك الله فيك، بارك الله فيك سي كمال. الشمع ديالو. بارك الله فيك. فيكم نحونا هاد الهضره على الرئيس، خاطر الرئيس c'est l'amour. بارك الله فيك سي كمال. معنا محمد من فرنسا. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله، تفضل سي محمد. على اسمح لي، على بالك علاش بوتفليقه خلاوه هاك؟ parce que شوف، هذا الانسان اللي هضر قبلي، c'est des gens comme ça، فهمت؟ ينجموا، الو؟ انا ما نسمعوا فيك، ولكن انا نسمعوا في الصوت تاع المتفرج الاول. ماذا بهم في la régie كوبيو الصوت تاع المتفرج الاول. نعم، ايه. نقص la télé تاعك سي محمد، نقص la télé تاعك. صح. تفضل. d'accord، tout de suite. صحيح، هو des gens comme ça اللي خلاو الجزائر تولي في المهزله. هذا اللي هضر قبلي، هادو هما الجزائريين تاع maintenant، فهمت اخي؟ نعم. هادو هما. هو بوتفليقه، شوف، حنايا رانا، شوف، je suis jamais d'accord avec بوتفليقه، jamais d'accord avec sa politique، jamais d'accord، بصح واش نقولوا؟ هذا انسان، mais ما ينساوش باللي بوتفليقه راهم ضربوه، فهمت؟ وما يهضروش على الشيء هذا كما راهم مدرقين، فهمت؟ نهار اللي هضرت اسرائيل قالت لهم il est plus dangereux que بومديان، اللي هنا جا لفرنسا، اللي هنا اللي تضرب هذا الرئيس، فهمت؟ الرئيس تاعهم اللي انتخبوا عليه، انا ما انتخبتش عليه يا اخي. وش نقول لك، les Algériens لازم يفهموا باللي البلاد هذه ماهاش تاع صح، شكرا شكرا محمد من فرنسا. محمد من الجزائر، محمد من الجزائر، محمد من اكادير، اكادير. الو. محمد من اكادير، مرحبا بك، تفضل. الو. انا نسمعوا فيك سي محمد. الو، السلام عليكم، فهد من فرنسا، ماشي محمد من اكادير. تفضل سيدي، تفضل. على كل حال، صحة الرئيس، والله واش نقول لك، يعني الواحد ما يهدرش فيها. حبيت برك نعلق على الاخ الصحفي اللي معاك. بوتفليقه ما عنده حتى تاريخ، التاريخ تاعو مرتبط بالخيانه، مرتبط بالاغتيالات، مرتبط بالانقلابات. وسي خونا كمال اللي قال لك الرسول صلى الله عليه وسلم مرض ومات، نقول له برك الرسول صلى الله عليه وسلم نهار مرض وما قدرش يصلي، جبد ابو بكر الصديق، قال له صلي بالمؤمنين قبل مني، هو صلى موراه. Ça veut dire il a laissé son poste pendant son vivant لصاحبه، صلى بالمؤمنين. والسلام عليكم ورحمه الله. شكرا، بارك الله فيك. معنا محمد من اكادير. والشعوب اللي هما اخوه. محمد من اكادير، تفضل. الو. الو، السلام عليكم، اهلا بك. السلام ورحمه الله. تفضل سي محمد. قلت بان الصحه ديال السي عبد العزيز بوتفليقه كلشي كيعرفها، الله ربي شافيه. امين. وكنتاسفوا على ان النظام الجزائري منهم العسكر دائما حاولوا يخلقوا المشكل ديال الصحراء اللي ما كاينش اصلا باش يخلقوا. شوف سي محمد اكادير، شوف سي محمد، احنا ماذا بنا؟ المواضيع اللي. تولد القلق والمشاكل بين الشعوب تاعنا نجتنبوها لحد الان. ماذا بك اذا تتكلم على الموضوع تاع اليوم، خلينا من المشكل تاع الصحراء، ما مش الوقت نتاعو باش نتحدثوا عليه. لا، ولكن هما اللي خلقوا المشكل باش ما يكونش التعاون ما بين الشعوب. صح، ولكن خلي هذه في فرصة نهار نديروا موضوع. مرحبا. كما هكا. مرحبا. واخا. وشكرا سي محمد. فيصل من باريس. فيصل. الو. الو، تفضل سي فيصل، لك الخط. الو، السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا بك خويا. اهلا بك يا خويا. نحب نرد برك يعني c'est-à-dire كلمة ولا زوج على السيد هذاك الاول خلاص اللي قال لك بوتفليقه وبوتفليقه. شي نقولوا بوتفليقه يدير لك une chaîne كيما المغاربية كيما هذه اللي تقدر par exemple تهضر فيها برك، ni plus ni moins. اما ثانيا يعني c'est-à-dire على واش راه صاري دوك، يعني والله غير تبهدلنا، رانا نحاشمين. انا هنا في فرنسا هذا انا عيب عليا، يعني c'est-à-dire des fois نحشم نقول لهم انا جزائري وعندي رئيس يعني c'est-à-dire handicap، حاشا لله، يعني c'est-à-dire l'handicap c'est pour tout le monde، يعني c'est-à-dire سبحان الله ولا حول ولا قوة الا بالله. اسمحوا لي ما نقدرش نهضر، يعني تعرف. بارك الله فيك سي فيصل. معنا حمزة من تلمسان، لا، محمد من سعيده. محمد من سعيده، تفضل. نعم. اهلا بك سي محمد. كيف راكم، لاباس؟ لاباس غاية، يرحم والديك، بارك الله فيك. ربي يحفظك، راني j'attends mon tour. تفضل تفضل، c'est votre tour، تفضل. لا، je veux parler en direct. نعم. يا اخي رانا en direct. راك en direct، راك en direct، راك en direct خويا محمد، انا نسمعوا فيك. الو. انا نسمعوا فيك سي محمد. السلام ورحمة الله، تفضل. شوف خويا، احترموا الراي تاع الناس. ايه. احنا راهم جايبينها مولا بوتفليقه مسكين، حرام عليهم. هذا الراجل هذا، le peuple algérien aime بوتفليقه. واه بوتفليقه، بوتفليقه ce que je dis pour le peuple algérien. نعم. نعم. قلت لك بوتفليقه. ايه. على راهم يهضروا على بوتفليقه؟ Qu'est-ce qu'il a fait؟ Le peuple algérien aime بوتفليقه، il l'aimera même dans sa tombe. يعني حرام عليكم، والله لا حرام عليكم. معليش، بارك الله فيك، صحيت. ناخذ حمزة تلمسان ثم نرجع لعبد السميع يعلق ولا يجاوب. حمزة من تلمسان، تفضل سي حمزة. الو الو، اخي جمال، مساء الخير. مساء الخير سي حمزه، اهلا بك. والله يا اخي جمال، احنا بعض الاخوة اللي تحدث، من الاخ اللي تحدث من قبل وقال انا نحبه، حتى احنا ما نكرهوش يا اخي الكريم، وراه مريض، المرض بيد الله والشفاء باذن الله، لكن احنا رانا نتكلموا فيما يخص وطن، ما نتكلموا فيما يتعلق برئيس فقط، لان العلاقات تخص الوطن الجزائري كله. وهذا الرئيس يعني اللي هو مريض، يعني يطبقوا القانون، يبداوا بالقانون المادة 88. لا، عبد السميع، يعني عندك سؤال، جواب نظن على واحد اللي تكلم معاك قال لك تاريخ، واش من تاريخ؟ ثم نرجعوا لل standard خاطر كاين بزاف les appels. في الحقيقة أنا لما أتحدث أتحدث عن التاريخ المهني لبوتفليقة، على الأقل خلال السنوات اللي كان فيها يصارع من أجل أن تكون الجزائر وهو وزير خارجية تكون الجزائر حاضرة في المحافل الدولية، ثم 19 سنة اللي راهو حاكمها في الجزائر. إذا كان حبوا يبيضوا هذا التاريخ ويصنعوا منه تاريخ ويقرنوه بتاريخ الجزائر، مش بهذه الصورة، مش بأنهم يسيئوا للي يحبوا بوتفليقة. يعتقد الجميع أننا نتمنى لبوتفليقة، لا نتمنى له إلا الشفاء، ولكن بوتفليقة الآن راهو مرحلة من المراحل التي يجب أن يعتبرها الجزائريون إذلال وقليل من الإهانة للجزائر. الجزائر تستحق الآن أفضل من هذا. يعطيه الصحة بوتفليقة، دار المرحلة نتاعو منا، لكن لماذا لا يتساءل الذين يحبونه هل بإمكان مدير عام مثلا اللي يخدم في بلدية، هل يقبل أنه يكون رئيس البلدية نتاع بلاده بالوضع الصحي لبوتفليقة ويقول راني نحب وأنا ال maire هذاك وخلوه؟ صح، حقا. أحسن من عزبة. الو. اهلا بك سي احسن، نقص الصوت تاع التلفازه تاعك من فضلك باش نسمعوك مليح. الله يبارك. يبارك فيك، تفضل. تفضل سي حسن من فضلك، كاين ناس بزاف اللي راهم يعيطوا باش نخليو لهم الفرصة يتكلموا حتى هما. الله يبارك. تفضل. انا حبيت نسقسيكم خويا، حبيت نقول لكم حاجة. نعم تفضل. الشعب الجزائري يا خويا، انا نسمعوا فيك، تفضل. روحوا عيشوا المآسي تاعو ومن بعد احكيوا عليه. انتم تحبوا راكم عايشين على الكيف تما، روحوا تعيشوا المسائل، ما تحكيوش على الرئيس الواحد وديروا في البلبلة والفتنة. روحوا خويا شوفوا الشعب الجزائري عيشوا كيفه ومن بعد حروه. ما تبالوش صحة الرئيس ونحكيوا على المرض ونحكيوا على واحد التخلف. يا خويا نحوسوا على ناس تحبوا الشعب الجزائري تحبوه، روحوا ليه خويا، روحوا ليه، عاونوه. انتم قاعدين تهضروا من بعيد وتخربطوا، فهمت عليا؟ ما قاعدين تعيشوا في الواقع. روحوا لبسوا كيما الناس المقطع كيما الناس، روحوا شوفوا الناكيف قاعدة تعاني، فهمت؟ ما الحكايات هذيك كل تاعك ما فيها حتى خير. بارك الله فيك. معنا مراد من محي الدين من بليده. سي محي الدين تفضل. Allô, bonjour. Bonjour, اهلا بك. Bonsoir. Ça va. الحمد لله. Bon, je voulais intervenir parce que bon, je pense que la preuve a été apportée maintenant par Canal+, que toutes ces images sont truquées. C'est gravissime, c'est d'une extrême gravité. Moi, j'en interpelle directement au président du Conseil constitutionnel, qui ne joue pas son rôle. Il est passible de justice. Il est passible d'être passé en justice. Moi, j'en interpelle au peuple algérien dans son ensemble, à toutes les âmes qui veulent du bien de ce pays, aussi bien des services de sécurité, de l'armée, de la gendarmerie, de la police. Regardez ce qui se passe. Où sont-ils? Ils jouent le jeu avec eux, avec toutes les autorités. La situation est dramatique. Nous sommes maintenant interpellés dans notre propre conscience. J'en appelle à tous les responsables, à tous les peuples algériens. Regardez ce qui se passe. La preuve a été donnée maintenant que tout est traficoté. Les images sont traficotées. Moi, j'en avais le pressentiment, mais maintenant, j'en ai la preuve. Merci, سي محي الدين. Merci. Voilà. معنا مراد من باريس. ماذا بينا المتفرجين ما يكثروش بزاف باش يخليو الفرصة للمتفرجين الاخرين يتكلموا. تفضل سي مراد. الو. الو سي مراد من باريس، تفضل. تفضل. الو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شكرا بعدا على البرامج هادو ديال المغاربية اللي. تفضل سي مراد، تفضل. OK. الو السلام عليكم. سلام، انا نسمعوا فيك سي مراد. نقص la télé، نقص la télé تاعك وتفضل بسرعة من فضلك. جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. نعم جزاك الله. شكرا بعدا على قناة المغاربية على البرامج المفيدة اللي راه توعي بعدا شوية الشعوب العربية ديالنا. انا التدخل ديالي بطبيعة الحال بالنسبة للرئيس بوتفليقه، نتمنوا له الشفاء على كل حال. هو انسان قدم الكثير للجزائر. شكرا. هو الرئيس قدم بزاف للجزائر، ولكن حنا الا كان si jamais on critique pas la personne, on critique le système. Malheureusement, l'Algérie aujourd'hui, on voit bien sa position à la scène internationale. Et ça, malheureusement, on peut pas, en tant que citoyen, on peut pas accepter ça. On peut pas accepter que l'Algérie soit dans cette situation-là. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. ماذا بنا جماعة التدخلات يكونوا شوية قصيرة. العيد من ميلا راح، عيد من ميلا. أحمد من سطيف، أحمد من سطيف تفضل. قالوا السلام عليكم، سعد جمال الدين. أهلا خويا أحمد، مرحبا. السلام على ضيفك الكريم. أهلا بك، سلمك، بارك الله فيك. تفضل. أنا نقول لك سي جمال ما نطولش عليك. نعم. تعرف هذا بوتفليقه كيف رايحين يديروا لنا؟ كاين واحد السيد يسال واحد السيد يسالو الدراهم، كي يسالو الدراهم قال توفى السيد، حكم عليه رب العالمين توفى. كي توفى واش بقى ايامات راح لبنو قال له ولدي يا راني نسال باباك شوي صوار تسلكني. واش يقول له بنو هذاك؟ قال له روح نقول لك الكبر يسلكك. وبارك الله فيكم وربي يعاونكم، والتحيه المغربية. بارك الله فيك. معنا حسين من باريس. حسين من باريس. نعم اهلا بك، تفضل سي حسين. الو السلام سي جمال. اهلا بك، سلام ورحمة الله. واش بغيت نقول لك، اعطيني شوية الله يخليك وقت. لا، ما نجمش نعطيك الوقت، كاين بزاف الناس اللي يتعيط. اذا كان عدد المتدخلين هو الاهم، c'est pas مش قضية العدد، مش قضية العدد، هذه الحصة الاولى وماذا بينا نخليو الناس اكثر ممكن. D'accord. انا بغيت نقول غير للجزائريين، le 14 février est passé، عيد الحب انتهى. ما بقاتش في حب الرئيس ولا كره الرئيس، ولكن واحد برك يتفطن في راسه ويدير السياسه، والجزائر اكبر بكثير من اي شخص في الجزائر، سواء كان بوتفليقه او كان عبان رمضان او بن مهيدي. فمجيء بوتفليقه الى السلطه، فالانطلاقه كانت خاطئه والنتيجة سوف تكون خاطئه، وهو الذي قد افسد النظام مع بومدين منذ البداية في 1962 بتنصيب الحكم العسكري في الجزائر. فتبا لهذا النظام الذي ارجع الجزائر الى اسفل السافلين، وشكرا. بارك الله فيك. معنا خالد من الجزائر العاصمه، تفضل خالد. مساء الخير. مساء النور، اهلا بك. مساء خير اخي عبد الحي واخي نور الدين الشنوف. اهلا بك. انا اتساءل ونحن في الذكرى ال60 لاستشهاد العربي بن المهيدي، هذا الرمز الذي قدم حياته فداء للجزائر، ياتي جزائري اليوم من صنيعه النظام يدافع على واحد لا يتحرك ولا يتكلم، ولينا نشوفوه طفل صغير، هاو هز يده، هاو شرب القهوه. هذه الطريقة، ونزوروا الصور، هذيك الصور اللي تقدمت راهي تقعد 4 ساعات وهم يركبوا فيها. الشعب الجزائري، هذا الشعب الجزائري اللي الان اصبح شعب منفعي على كرش، نقولها هاك. عندنا واحد 2.5 ملايين ولا 3 ملايين عايشين في الوضع والخلوطه هذه اللي راهي عايشه فيها. لازم الشعب ينوض يرفضهم. المعارضة ما نعولوش عليها، المعارضة صنيعه النظام. لازم الشعب هو اللي يتحرك. نشوف الشعب اللي يشوف الطلبة يضربوا قدامه وهو يتفرج. يا في عهد الاستعمار اذا كان واحد ضرب جزائري لا تنوض، الشعب كله ينوض ويقدم حياته وصارت المجازر قدامه هكذاك. شكرا، شكرا سي خالد، شكرا، شكرا سي خالد. عبد الكريم من باريس، عبد الكريم من باريس، تفضل يا سي عبد الكريم. ماذا بنا يعني اذا نقدروا نتكلموا بالعربية الدارجه، خاطر شي الحصة هذه. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام، اهلا بك خويا، تفضل. الاخ جمال. نعم. احنا توحشناك، رحتي لكندا خليتينا orphelins. يتوحشك الخير يا خويا، توحشك الخير. والله العظيم، en plus moi j'ai ma famille qui habite les allées Guynemer à Batna. Ah, Oui. Ah bah je suis Voilà content. ce que je voulais vous dire. Ce monsieur-là, moi je ne le reconnais pas comme président. Pourquoi? Parce qu'il a été élu grâce au bourrage des urnes. D'accord? Et en deuxième lieu, je lui souhaite une mort la plus atroce pour tout le mal qu'il a fait au peuple algérien. Et tous ces brosseurs-là qui disent qu'il a fait ceci, il a fait cela, même il y en a qui disent qu'il a fait le djihad. Il a fait le djihad où? Dans la montagne de Caramel peut-être. Voilà. La seule solution pour le peuple algérien, si c'est vraiment des hommes, premièrement, ils ne vont pas voter. Et deuxièmement, il faut appliquer, il faut comment dire, la désobéissance civile. C'est le seul moyen pour dégager ces gens-là. بارك الله فيك سي عبد الكريم، بارك الله فيك. ماذا بيا برك جماعة من نهجيوش بعضنا البعض، كل واحد حر، هذا يكون مع بوتفليقه، هذا ضد بوتفليقه، هذا يقول رايه وهذا يقول راي معاكس، بلا ما نسبوا بعضنا البعض، نحترموا بعضنا البعض ماذا بينا، يرحم والديكم. ومعنا لقمان من الجزائر، تفضل سي لقمان. لقمان من الجزائر، نقص la télé يا سي لقمان من فضلك. الو. تفضل سي لقمان، تفضل لقمان من الجزائر، ماذا بك نقص التلفزيون تاعك من فضلك. لقمان من الجزائر. السلام عليكم. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل سي لقمان. سي بن شنوف، حبيت نتكلم كلمة يعني للشعب هذا اللي ما يفهمش. اسمع، الو. لا. الشعب. تفضل تفضل، اول شيء خلينا من هذه تاع الشعب ما يفهمش، يرحم والديك. قول رايك بلا ما تهاجع الناس. اسمح لي دقيقة. تفضل. الناس هذه، شوف في اوروبا هذا واسمه هولاند يعاير في الشعب تاعو، يقول له هذاك الشعب الضعيف، يقولوا له فرماش، فهمتني؟ وحنا الحكام تاعنا واش يقولوا على شعبهم؟ تعرفوا شي؟ اسمع لي. نعم. تعرفوا شي يقولوا الحكام هذو؟ نعم. يقولوا راح ترقروها باش يعيشوا قافزين. بارك الله فيك، بارك الله فيك سي لقمان، بارك الله فيك. انا ماذا بيا يعني يا جماعة، ماذا بينا ما نوصلوش بعضنا لبعض، نهضروا باحترام وبلطف، ولو كل واحد حر يعبر واش يحب. رانا en direct، رانا في المباشر، نذكر الناس تقدر تتكلم تقول واش تحب واش باحترام يعني. معنا العرج من سيدي بالعباس، اهلا بك سي العراجي. اهلا بك. اهلا بك، تفضل سي العراجي. باغي نسقسيك. تفضل. هذا المغربي اللي قبيلة عاير الجزائر. ما عايرش الجزائر، لا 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 لا، ما عايرش الجزائر سي محمد، ما عايرش الجزائر وما تدخلوناش في المشاكل هذه. انا العراجي من سيدي بالعباس، العراجي. انا سمعتك سي العراجي، بصح السيد ما عايرش الجزائر وما تدخلوناش في هذه les histoires تاع. ما دخلناش المغرب كاع. هيا تفضل كمل، هيا كمل يا سيدي. حنايا على الاقل، اسمح لي صح، اسمح لي ما عايرش، حنا على الاقل الجزائر عطات لولادنا مهما كانت الظروف، وعطات لولادنا، بصح هو علاه يتدخل الصحراء الغربية فينا حنايا، هذه بين دولة ودولة. خلاص سي العراجي بارك الله فيك. هذا بوش محمد من الشراقه، تفضل سي محمد. محمد من الشراقه. محمد من شراقه. مساء الخير عليكم. باش بن شنوف يعطيك الصحة على l'émission نتاع العربية الدارجة، هذه هي اللغة نتاع الجزائر، والجزائريين ما يقولوش البرتقال، ما يقولوش الموز، يقولوا تشينا ويقولوا البنان. انا حبيت نرد لهذاك السيد اللي قال يحب بوتفليقه، يعطيه الصحة يحب بوتفليقه، ربي يسجيه له وربي يجيب له الشفاء ان شاء الله، ولازم يجيب les cadres يحطهم في دارو ويعبدوا اللي يحب. ولكن الدول ما تسيرش بالعاطفه، الدول تسير بالسياسة، تسير ب l'économie، تسير ب la science، تسير بالفهامه. الا كان نوليو اللي يجي نحبوه حتى يدينا الواد، هذه ماهيش تسيير نتاع البلاد. والسلام عليكم. وعليكم السلام، بارك الله فيك. ناخذ حافظه من بالعباس ثم نرجعوا لعبد السميع ثم نوليو نرجعوا standard. حافظه من بالعباس، تفضلي حافظه. حافظه من سيدي بالعباس. الو السلام عليكم سي بن شنوف. وعليكم السلام، اهلا بك حافظه. Je suis très bien les émissions تاعك يعجبوني، vous avez un bon français وتهضر très bien، بارك الله فيك. ربي يعيشك اختي، ربي يبارك. كي راهي بالعباس، كي راهي بالعباس، سيدي بالعباس، لاباس الحمد لله، سيدي ياسين، سيدي بوعزه الغربي، Place Carnot، طحطاحه. تعرف سيدي بوعزه الغربي؟ نعرف مليح سيدي بوعزه الغربي، وانا كنت في سيدي بالعباس، عشت فيها سنين طويلة وداروني في قلبها من الداخل. العبابسه ويحبوني، كنت نتمشى ونقول صح خيي، كي راك خيي. خيي واه، بالعباس معروفة بخيي واه. مرحبا بك خطره اخرى اللي جيت. الله يعيشك اختي حافظه، بارك الله فيك. en tout cas هذه بلادك، بلادنا جميع. باغي نشارك الله يخليك في هذه الحصة نتاع راكم تهضروا على الرئيس. انا نعم، تفضلي حافظه. قلت الموضوع كنت تهضروا على الرئيس تاعنا. نهضروا على الرئيس، الحالة الصحية نتاعو والاشاعات اللي راهي تمشي عليه. Voilà، نقول لك الصح، انايا باغي نقول كلمة لا تسمح لي. انا دائما نسمع هكا يقولوا الرئيس بوتفليقه بوتفليقه، باغي نقول هذا رايي على كل حال، والنصيحة اللي بغى يتقبلها يتقبلها، اللي ما يتقبلهاش ما يتقبلهاش. انا في رايي بوتفليقه مسكين راه في عمره 80 عام، خلوه tranquille. عيب عيب تضلوا تهاجموا فيه، راجل مريض مقعد كيما راكم تشوفوا فيه، وانتم تعتاكوا فيه تاكافوا، الله يعطيه موت atroce والله منا وعلاه. عيب عيب علينا. هذا الرئيس مهما كان خدم الجزائر، تبغوا ولا تكرهوا، حنا جابنا الامن والامان، كافح الارهاب، خلص المديونيه وكفانا، هذا يكفينا بزاف علينا. بوتفليقه خدم الجزائر، بصح كي مرض كي جاته l'AVC. داروا به واحد المافيا، داروا به واحد البارونات، داروا به واحد المفسدين. الجزائر راها حالها اللي راه فيها à cause هاد les mafieux، les mauvaises graines هادو، ماشي بوتفليقه. بارك الله فيك حفيظه، بارك الله فيك. نكتفي بهذا، يعطيك الصحه. سلمينا على ناس سيدي بالعباس. عبد السميع، كلمة قصيرة قبل ما نرجعوا لل standard. طبعا ملخص لهذا التدخلات كل أنه هناك من فاهم بأنه ليس الموضوع هي صحة بوتفليقة، ولكن الموضوع الأساسي والحقيقي هو صحة الجزائر، هو صحة الجزائر كدولة لا يجب أن تقرن لا بشخص في وضع صحي لا بأس عليه ولا بشخص في وضع صحي سيء. الجزائر تحتاج أكثر من هيك. هل أنا دائما أتساءل، هذو اللي يحبوا بوتفليقة ويحبوه يكون في الحكم ويعتقدوا بأنه بوتفليقة جاب السلم وجاب الأمان وجاب الجزائر الآن لا تسير، آخرين تسقسيهم يقول لك هو اللي يسير، راهي لا تسير. ما عليهش رانا معاكم، راهو اللي يسير، بصح ما راهيش تسير، ما راهيش تمشي، أمورها راهي تعبانة. إذن بوتفليقة يبقى في الاحترام اللي راكم تحترموه به واللي رانا نحترموه به كل، ولكن صحة الجزائر فوق كل اعتبار. راهي كما قالت الآن المتصلة هذه، هناك من يستعمل بوتفليقة، تاريخ بوتفليقة، صحة بوتفليقة كحصان طروادة للدخول إلى الحكم وما كنت أظن، يعني ما أعتقدش أنه بوتفليقة يقبل هذا الوضع، والله ما نعرف وما نقدر نقول لك باللي بوتفليقة كما نعرفه يقبل هذا الوضع تاعو ويقبل هذا الوضع تاع الجزائر. انا تبان لي يا عبد السميع باللي يعني انا كون جا خويا ولا بابا ولا ما نجمش نستعملو كيما هكا، وباين باللي قاعد يتعذب، باين باللي باش يعطيونا بعض الصور عليه، يحكيوا لي انا جماعة يعني مقربين، قال لك باش ياخذوا صور تاع 15 secondes، 15 لحظة، يفيلميوه 3 سوايع، هو يطيح يرقد لهم هكا وما ينوضوه ويعاودوا يديروا. ولكن ريح معايا عبد السميع، نزيدوا نكملوا نحلوا standard. عبد الله من باتنا، عبد الله من باتنا تفضل. نعم اهلا بك. نعم اهلا بك سي عبد الله، تفضل. اهلا اخويا، واش راكم؟ لاباس؟ لاباس، ربي يعيشك يبارك فيك. اخويا رانا على المباشر ولا؟ راك على المباشر يا سي عبد الله. نعم انا معك على المباشر يا سي عبد الله. يا خويا واش رايحين نقولوا؟ رايحين نقولوا كلمتين وبارك الله فيكم. عندنا الرئيس تاعنا جزائري وحنا ولاد الجزائر الكل، وشنو هو كاينه فرد حاجة. تقطعنا الله اعلم. معنا مختار، معنا شكون؟ مختار من منين؟ مختار من باري. مختار من باري، تفضل سي مختار، تفضل. نقص برك التلفزيون من فضلك باش ما يكونش ال retour لهنا. ايه مانيش en direct هنايا. Si راك en direct، en direct. Bon السلام عليكم خويا. وعليكم السلام. عندي واحد جوج كلمات نقولها. وكان حنا الجزائريين جا عندنا هذا اللسان هذا، جا عندنا في الدراع، ماشي ال problème ماشي في بوتفليقه ولا ماشي بوتفليقه، ولا ال problème تاعنا حنايا في الدراع. وكان جينا خدامين كيما المغاربة دوكا راهم يعيطوا ويكريتيكو فينا، وكان جينا خدامين بدراعنا دولتنا راه لاباس علينا. حنايا مشكلتنا راها في الدراع خويا. بارك الله فيك، بارك الله فيك. بصح انا ما سمعتش المغاربة هذه اللي راهم يجيو يقطعوا فينا صراحة، والله العظيم عيت نفهم. انا مقران من عين بنيان، تفضل سي مقران. مقران من عين بنيان، مقران من عين بنيان. يا سي مقران من عين بنيان، راك معنا ولا لا؟ لا مقران من عين بنيان، ما تسمعناش من التلفزيون، سمعنا من التليفون من فضلك. مقران من عين بنيان. محمد من سيدي بالعباس، محمد من سيدي بالعباس، محمد من سيدي بالعباس، محمد من سيدي بالعباس. كاين مشكل في محمد من سيدي بالعباس، ما تسمعناش من la télé، سمعنا من الهاتف باش تنجم تفوت. عبد الحق من قسنطينة، سي عبد الحق. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا بك سي عبد الحق. خويا والله سمعتكم تهضروا على بوتفليقه وعلى البلاد و حبيت نحكي، تسمى ما فهمتش انا كيف السياسة قاعدة تدور في البلاد وش راح هضره. تسمى على بالك وش حنا ولينا ما نثيقوا حتى في واحد. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. شكون معنا؟ والله يا خويا راه نحكي على البلاد، على البلاد تسمى ولينا ما نثيقوش في اي، لا رئيس لا دولة لا، ولي ما نثيقوش فيهم. السياسة راهي فوق في الجزائر هذه. طيب بارك الله فيك. شكون معنا من جديد؟ سليم من تلمسان، يوسف من فرنسا. الو الو، تفضل سي يوسف. كمال مش يوسف. سي كمال، تفضل سي كمال. D'accord، شكرا خويا. السلام عليكم خويا جمال. السلام. كمال من مارسيليا. كمال من مارسيليا. كمال من مارسيليا. تفضل. نعم كمال. تفضل سي كمال. يزيد فضلك خويا. السلام عليكم. على كل ما نطولش عليكم، وانا ماذا بيا السؤال يكون واضح، لان السؤال راه فيه واحد اللغز. نتكلموا على عبد العزيز بوتفليقه او نتكلموا على رئيس الجزائر؟ يعني لا نتكلموا على رئيس، لا عبد العزيز كاسم شخصية فنقولوا الله يشافيه، ولكن نتكلموا على رئيس جمهورية فنقول الجزائر كبيرة على شخص مقعد. يعني هذه باش واثنين، عندي واحد التحاليل لازم نعرفوا باللي شكون راهم عايشين في الجزائر اليوم. عايشين في الجزائر اليوم هي فئتين. الفئة الاولى هما تاع les anciens، les faux maquisards، les faux magistrats، واثنين الجماعة اللي كانت توشتهم la nationalisation à l'époque de بومدين الله يرحمه. Donc كي نولوا نحلوا الوضعية تاع الجزائر نلقاو باللي بومدين il était un homme فيه وما عليه، كان il était un homme. جا شادلي l'a si vous voulez l'a divisé l'Algérie en deux، جا le troisième il a radicalisé l'Algérie، et la preuve que Benflis il était parmi les meilleurs ministres de la justice, il a été limogé. C'est un type honnête, il a été limogé de sa mission en tant que Premier ministre. Là, franchement, je pense, M. Jamel, je pense qu'il faut rendre à César ce qui appartient à César. بارك الله فيك. Merci beaucoup. Merci beaucoup. معنا مقران من الجزائر. مقران من الجزائر. مقران من الجزائر، تفضل. نعم سي بن شنوف، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سي بن شنوف، حبيت نهضر حاجة. تفضل. الشعب تاع الجزائر والله ما يوليوش لطريق ربي، ماشي غير صلاة برك، parce que صلاة الجوامع معمرين والقلوب فارغين. إذا تحبني ونحبك وتنحى مثل الجهوية، هذا قبيلي، هذا شاوي، هذا قبلي، هذا كذا وكذا. والله لو كان ما نوليوش لطريق ربي غير يروح بوتفليقه يجي واحد اكثر من بوتفليقه. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. عبد السميع مازالونا واحد 10 دقائق، نعطيك الكلمة كش ما تعلق، ثم نرجعوا لل standard نكملوا مع ال standard. تفضل. في الحقيقة هذا الموضوع يبدو لي يا جمال يطرح من وجهة نظر واحدة أخرى، يطرح من وجهة نظر قال بوتفليقة الآن كشخص كرئيس الجمهورية أكمل المسؤولية نتاعو بشكل سواء كاين بعد اقتصاديين بعد تاريخيين رايحين يقيموا المسيرة نتاعو. احنا ما نقولوش الآن راهو في إمكاننا تقييم مسيرة بوتفليقة في الحكم في الجزائر. هل كان ينوي أن يكون أفضل؟ هل كان لو تواجهه هو الأسئلة هذه اليوم ما على بالناش واش كان رايح يجيب. ولكن عبد السميع سامحني نقطع عليك الكلام. كيفاش بوتفليقه اللي كان اعلن باللي حاب يروح قبل ما يمرض، قبل ما يدير له l'AVC، اعلنها في سطيف، دوك نشوفوا الصور 2012. نعم قال احنا اعلنها علنيا، قال احنا طاب جناننا ولا دوك نسمعوها ثم نرجعك تفهمني وش الشيء اللي تغير اللي ما راحش. شوفوها tout de suite. واكرر اليوم لان جيلي طاب جنانه. أتوجه من خلاله لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. عاش من عرف قدره. عبد السميع. بوتفليقه الان راه يقول في هذا الكلام، راه يقول فيه للي راهم يصوروا فيه ويزوروا في التصاور. هو قالوا راه يقول لهم عاش من عرف قدره، راه يقول لهم هذا قالها وهو قادر يهدر وهو قادر يمشي. قال إذن ادخل الآن في ذهن يا أيها الذي تحب بوتفليقة، ادخل في راسه، ادخل في ذهنه وفكر كما هو واقف ويتكلم وفي كامل قواه العقلية. قال لهم عاش من عرف قدره، قال لهم عاش من عرف قدره وعاش من عرف مسؤوليات. فماذا كان سيقول اليوم وهو في هذه الحالة الصحية اللي ما نعرفوهاش؟ ماناش طبيب ماناش طباء، ولكن نقولوا ربي يشفيه، ربي يشفيه ويرجع له وعيه حتى يوعى واش راهو قايم باسمه. بارك الله فيك. رحيم خالد من غليزان. رحيم خالد من غليزان. رحيم خالد من غليزان. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا بك سي رحيم، تفضل. بكم اهلا ان شاء الله. الحمد لله. الحمد لله، لاباس غاية، يبارك فيك، تفضل سيدي. فيك بركة ان شاء الله. يا خويا انا عندي زوج كلمات ولا ثلاثة حاب نقولهم وهكا وصاي صلاة النبي صلينا. تفضل. احنا المشكل ما راهش عندنا في بوتفليقه. ايه احنا المشكل تاعنا ما راهش في بوتفليقه، احنا المشكل تاعنا راه في بعضنا. هذا البلبلة اللي راهي صاريه وهذا الشيء وهذا الهداري وهذه ما هي لا problème لا تاع بوتفليقه لا problème نتاع البلاد لا problème حتى تاع حاجة، problème تاع بعضنا، ما عندناش ثقة في بعضنا. بارك الله فيك سي رحيم. معنا الحاج من باتنا. الحاج نقص التلفزيون سي الحاج من فضلك، نقص التلفزيون. انا عمي. تفضل سي الحاج، تفضل، مرحبا بك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل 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 لك في المباشر، تفضل. نعم السلام عليكم. واش راك سي بن شنوف؟ والله لاباس الحمد لله، الله يبارك فيك. انا من باتنا الحاج، نسال عليك بزاف. يساك بالخير ولد بلادي يا خويا. بزاف وربي يكون في العون ان شاء الله. ولا واش ما تجيناش باتنا؟ ان شاء الله، ان شاء الله كي اليوم، ان شاء الله، ان شاء الله كي اليوم ان شاء الله ربي يكون في العون. وراني نشتيك بزاف، حتى ساعات الصلاة نخليها على جالك. ربي يعيشك يا سي الحاج، ربي يكبر قدرك ان شاء الله، ربي يعيشك. الله يبارك فيك، وراني نشتيك بزاف ما تقدرش تتصور. هاي ربي يكون في العون وربي يصلح احوالنا واحوال الجزائر والشعب الامة العربية والاسلامية كل. امين امين رب العالمين. وان شاء الله الحرية. آمين. وكان بغيتوا تعدلوا البلاد فربما تجيبوا المرحلة تاع شادلي هذيك المرحلة، يعني يعاودوا والشعب يعطي له الحرية تاع التصويت والحرية تاع التعبير، ويعني كل واحد يبان. يعني هي ما فيهاش عيب كي يديروا الانتخابات باش تتنحى هذا المشكل. احنا بغينا نخدموا البلاد والبلاد يخدموها الجزائريين الكل، وكي يديروا الحرية مثلا الدول الغربية باش طلعوا بالحرية. بارك الله فيك يا الحاج، بارك الله فيك، سامحني الكلام على خير، بارك الله فيك. سي عبد القادر من باتنا، اليوم باتنا موجودة، اهلا بك سي عبد القادر. عبد القادر من باتنا، ماذا بك نقص la télévision يا سي عبد القادر؟ ما قطعش انا عمي. ايه تفضل تفضل سي عبد القادر، تفضل. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. نقص التلفزيون تاعك يا عبد القادر. انا منقص التلفزيون. voilà هكا مليحة، تفضل يا سيدي. سي جمال السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل خويا سي عبد القادر. خويا نحييكم على المبادرة هذه ونشكركم، بارك الله فيكم. الله يبارك فيك. عندي التفاتة ان شاء الله تكون صائبة. تفضل. الان عندكم 5 سنين في المغاربية وانتم تشخصوا في الوضع. تفضل تفضل. تشخصوا في الوضع الان مشخص المرض باين. الان ما هي الحلول العملية وما هي الخطوات العملية اللي لازم نقوموا بها؟ ماذا بيا في الحصص القادمة نتاعكم تحضروا علماء الاجتماع، علماء في التاريخ، وعلماء في التربية، يديروا خطط عملية لتغيير هذا الوضع، وماذا بينا يكون سلميا. وعندي مبادرة انكم توجهوا زاوية واحدة، ما تعددوش جبهات الاصلاح، التو بجبهه واحدة، اصلاح مثلا تربوي، خليونا من الاقتصاد والفساد وكذا وكذا وكذا. قد عم وطن سنوات وحنا نتكلموا على الفساد والفساد مازال كاين. نديروا المجهودات نتاعنا في جهة واحدة، ويكون مثلا الجهة التربوية، كل الهموم نتاعنا تتجه للجبهه نتاع الجبهة التربوية، اصلاح المنظومة التربوية مثلا، او اصلاح المنظومة الاقتصادية، باش ما نوزعوش الجهود نتاعنا. بارك الله فيك سي عبد القادر، بارك الله فيك. كرهنا منه التشخيص. بارك الله فيك، سامحني يا سي عبد القادر، بارك الله فيك. معنا يوسف من فرنسا. انا اسف جدا لما نقطع الخوه اللي يتكلموا بالاخص، يعني يجيبوا لنا افكار يعني جيدة، ولكن الغالب يعني كاين ناس بزاف ماذا بها تعبر تتكلم، وهذه حصة الاولى الناس حابة تتكلم، ماذا بنا الاخوة يعني نقصوا شوية في التدخلات تاعهم. معنا شكون معنا؟ سي يوسف من فرنسا، تفضل سي يوسف ونقص التلفزيون تاعك من فضلك. السلام عليكم جمال. وعليكم السلام يوسف، ماذا بك نقص التلفزيون تاعك من فضلك. ما كانش طافي mon frère. السلام عليكم. وعليكم السلام، اهلا بك. اهلا بك. بك يعيشك. فيما يخص القضية كما قلت لك في السابق يا الاخ جمال، بان هذا النظام انا عطيتك كما يقولوا عده quelques points، باللي النظام هذا كما يقولوا راهو فنان كبير، c'est un vrai artiste. الو، انا نسمعوا فيك، انا نسمعوا فيك. راك تسمع فيا، بارك الله فيك. فيما يخص قلت لك تسمى راهو فنان كبير. اما فيما يخص كما يقولوا كل على بال كل ما يجيه زلزال comme ça il a toujours trouvé كما يقولوا une parade كما يقولوا باه يخرج. اما فيما يخص بوتفليقه، اما بوتفليقه هذا الراجل هذا يعني سبحان الله كاننا يعني الناس هذا الشعب راهو كما يقولوا احنا بالدارجة، قبل ما يموتوا كبار الحومه اكتبوا، تقدروا تكتبوا، بصح رانا مازلنا بالحياة ورانا عايشين. وبوتفليقه التاريخ نتاعو راهو اسود، ومن نهار جاء هذا الانسان الى الحكم راهو كما يقولوا الدولة اصبحت منهاره سياسيا اقتصاديا تربويا اخلاقيا الى بارك الله فيك سي يوسف، انا مضطر نقطعك، بقى دقيقة. سي محمد من واد سوف، تفضل سي محمد. اهلا يا رحمة بك. اهلا بك، هو اخر متداخل، تفضل. عليك الفضل. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله، اهلا بك. صح المغربية direct. انا معك direct. ايه. السلام عليكم اخويا، صحة في شنوف. وعليكم السلام، اهلا بك خويا سي محمد، تفضل. واش حالك؟ لاباس بخير اخويا؟ والله لاباس الحمد لله. اسمع نقول لك كيفاش اخويا. نعم. المشكلة مش بوتفليقه، المشكلة الناس اللي معاه. نعم. نعم. المشكل في مش في بوتفليقه، المشكل في الناس اللي معاه، والمشكل في حماس ذات، هذا المشكل وين ياكل. الرسمي هذا ونكون رسمي في اللي معاه وفي حماس هذه. نعم. بارك الله فيك سي محمد، انا مضطر نقطع الكلام، ما بقاش الوقت. نطلب بزاف من الناس راهم يستناو، sont stand-by في standard، في بزاف راهم يستناو، نطلبوا منهم يسمحوا لنا. وصلنا الاخر تاع الحصة هذه. عبد السميع اقل من 15 لحظة. طبعا اقل من 15 لحظة. كان من قبيل طلب حلول، قال هيا يا سيدي راكم الان تستعملوا في بوتفليقه للاستمرار في الحكم، استعملوه في الخلافة تاعو، نظموا انتخابات رئاسيه مسبقة باسمه، قال راهو بوتفليقه اللي قال نظموا انتخابات رئاسيه مسبقة، نسلموا الجزائر الى من يقودها بسلاسة الى مرحلة ما بعد بوتفليقه، ديروا هدا هكذا. هذا هو الحلول اللي راهي مقترحة حاليا لهذا الوضع الذي يخرج الجزائر من أزمتها ومن شخصانيتها. راهي مشخصنا الأمور، راهي ولت الجزائر مقابل بوتفليقة، بوتفليقة يعني الجزائر. بارك الله فيك سي عبد السميع، وصلنا للاخر تاع الحصة الأولى هذه بالدرجة. ثلاث ملاحظات يعني بصفة سريعة. أولا ماذا بنا نستعملوا إلا اللغة الدارجة من وجاي، من السلام، لا الفرنسية ولا العربية الفصحى ولا الأمازيغية، العربية الدارجة منا وجاي. وماذا بينا باش نخليو اكبر ناس تتكلم، نقلوا شوية، نقصوا شوية في التدخلات نتاعنا، ولو على بالي باش نتكلموا على بعض المواضيع يلزم وقت، ولكن ما ننساوش باللي ال format تاع هذه الحصة هذه هي انه نفتحوا standard لخاوتنا المتفرجين والمتفرجات باش يدخلوا معنا، ونخليو لهم كل واحد ينطق وشي الواحد يحب يتدخل ماذا به يلخص. On peut dire beaucoup de choses avec peu de mots. بارك الله فيكم، بقاو على خير، بالسلامة وكثر خيركم. سلام.